مرحبا، السلام عليكم، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شو اخباركم؟ احنا اسمع، لا خلينا نكمل البرنامج. احنا من اهالي مدينة بغداد. تحياتنا لاهلنا بالمحافظة ديالى اللي وصلت لهم السيول ان شاء الله. انا عندي هسه ولد صاحبي صاحب محل، شوف الاضرار مالته وباع المي وين وصل. يعني وصلت مرحلة يعني المي صعد على المحل مالته. السلام عليكم صفاء. شلونك؟ شلون صحتك؟ شو اخبارك؟ هذه المطرة الأخيرة، المطر من رب العالمين أكيد نعمة. خير. المطر خير أكيد، لكن هاي السيول تأثر عليكم؟ اي شيء عادي. زين، شنو يعني اللي صار هسه عندك أنت؟ مو بس احنا على المحلات، على عامة الناس كلها تتأذى. يعني احنا نطالب بس هو هذا من رب العالمين خير بعد. احنا نطالب حكومتنا ان يشوفون لنا حل السيول هاي. يعني مثلا اكو ناس تضررت، اكو ناس قاعده بالخيم، اكو ناس قاعده ببيوت من طين، بيوتها ناصيه تاثرت. زين هسه راح زين صفاء، وصل المي عندكم اللي جاي مو؟ اي طب للمحل هاك باعوا باع شو مخليه بالقاع. اي ف طبعا شكرا الى وزاره الموارد المائيه. اي شو شكرا؟ شو مسوي لنا؟ ايش ما مسوينا؟ وزاره الموارد المائيه احنا نشكركم طبعا، لان انتم كل شيء ما سويتوا. يعني سووا لنا حل. يعني هسه العالم غرقت، هاي العالم غرقت، ذولا اهل دياله غرقت. يعني مصيبه ورا مصيبه، شيء ورا شيء. زين اي صفاء. اي شو تحب تقول بعد للمطر؟ المطر حلو والله، المطر كلش حلو. وهسه احنا مقبلين على زيارة الإمام موسى بن جعفر الكاظم سلام الله عليه، عظم الله أجورنا وأجوركم لذكرى استشهاده. وإن شاء الله راح ندعي لكم في مدينة الكاظمية المقدسة، وندعي للعراق إن شاء الله يعم الأمن والأمان عليه، والله يخلصنا إن شاء الله من جميع الأشرار، من السيول، من الهزات الأرضية، من كل شيء مو؟ ها؟ اي تعشيت؟ يا تحياتنا لكم.